شكراً، كلك ذوق. تعرف شو؟ تأثرت بالفيلم. مارغريتا بتعرف إنه هذا فيلمي المفضل، كل ما أشوفه ببكي. مارغريتا، أنا تشرفت كتير بمعرفتك. إيه، وأنا كمان. بصراحة إيلين حكت لي كتير عنك، بضلها دائماً بسيرتك. مارغريتا. إيه، المهم إنه التقينا. صحيح إيلين، بتتذكري وين صفيت السيارة؟ بحياتك ما فيك تستغني عني، بلاي بتضلك ضايع. لحظة بس لأتذكر. على المفرق؟ إيه مزبوط. ما رح نطول ولا يهمك. يلا لحظة بافلك، شوفي لا تكون عامل شي مفاجأة. إذا رح تفاجئني خليني أعرف. شو قلتي لعني؟ شو بتقصد؟ قولي. أنا ما قلت لها شي عنك، بس قلت لها إني بحبك وإنه في شي غريب بيناتنا. حسيته أول مرة لما شفتك. وشو كمان؟ هاد كل يلي قلته. صدقني أنا ما قلت لها غير هيك. شو القصة؟ أهم شي لازم تعرفه إنه أنا كمان بحبك. يلا هلأ خدي تاكسي وروحي بوشك على البيت، لأنه في كم كلمة بدي أحكيهم مع رفيقتك، ماشي؟ وين إيلين؟ شو ما أنا معك؟ تذكرت إنه في عندها شغل ضروري فأخذت تاكسي. طلعي هلأ بحكي لك. يلا. وليش ما أخدتني معها؟ هلأ رح فهمك ليش. طيب طلعي لشوف. شو عم تعمل؟ تمن حياتك الأمريكية الحلوة والثياب الغالية طبعاً والمطاعم الفخمة هون، هدول كلهم بيحصلوا عليهم النسوان المليونيرية. بس هي المدينة ممكن تنتهي بلحظة، لأنه الأمريكان ممكن يعرفوا بارتباطك مع روسيا، أنت والنحات العظيم زوجك. فشو رأيك؟ أنت شو عم تحكي بافلك؟ اطلعي وراكي. لازم روح. تفضلي. هيك أنت اللي رح تخسري مو أنا. ها؟ شو اللي بدك إياه مني؟ بلشتي تفكري. بدي منك شغلة واحدة. بدي إياكي تتقربي من ألبرت أينشتاين. يعني نصير أصدقاء؟ شو؟ ما عم بفهم عليك. ليكون بدك ياني حبه. فكري بالموضوع. تفضلي خلي هالقطعة معك، تحتاجيها. أنا في عندي كاميرا. مو مثل هي. ما مليت من هالبلد؟ شو حابة ترجعي على روسيا؟ لا، مو روسيا. كنت عم فكر نسافر على إنجلترا. البلد حلو كتير. من فترة التقيت بهاوي جمع قطع بلندن، قال لي إنه المدينة بتجنن. فقلت لحالي ليش ما منروح منعيش هنيك؟ أكيد رح نكون مبسوطين ومرتاحين. شو قلت؟ قلتي لي حلوة؟ ايه عن جد؟ انت ايه محتاج. محتاج. كله تمام، بالإذن. ماشا، شو عم تساوي عندك؟ ولا شي، كنت عم رتب. بهالوقت؟
ماشا، لوين رايحة؟ أنا ضايقتك بشي؟ وين بدك تروحي بهالوقت حبيبتي؟ ما فيني كمل شغل بعد اللي صار. ماشا لا تبكي، ما بدي إياكي تتركي الشغل. يلا فهميني شو القصة؟ ما لازم أحكي لك شي، بس رح خبرك مشان تديري بالك. بتمنى تاخدي كلامي بجدية لأنه الشغلة مو لعبة. هذا الموضوع خطير خطير كتير مدام مارغريتا. ممكن الجاكيت؟ لا ما في داعي. مارغريتا، مرحبا. في إلك عندي خبر بجنن. كنت قاعدة عم زبط الحسابات، وصلنا لل5000. أنت بتعرفي إنه هذا اللي اسمه بافليك جاسوس؟ إذا كان قصدك تقولي إنه هو صغير علي، قولي يعني حاكيني بشكل مباشر، ما في داعي للحجج أبداً. إلين أنا عم أحكي معك عن جد. طيب أنت ليش هيك عم تفكري بالزلمة؟ مزبوط هو بيشتغل لصالح الحكومة الروسية، بس أكيد ما بيشتغل جاسوس. هالشي خطير كتير. هو بيشتغل بالفن كمان، يعني بياخد القطع الفنية الحلوة. أكيد مو جاسوس، لأنه الجواسيس أشرار كتير وبيأذوا الناس. طيب مثل ما بدك، بالنهاية أنت حرة بحياتك وفيكي تعملي يلي بدك إياه. اجيت لأطلب منك شغلة وحدة بس، ما بدي شوفك لا أنت ولا حبيبك. شو عم تقولي؟ كيفك؟ أهلين بمارغريتا. خلص روحي هلأ. بالإذن. شو سيرجي ما اتصل؟ لا، ما عاد بده ياني؟ ما عندي علم شو وضعه، بس هو لحد هلأ ما اتصل تليفون. ومارغريتا كمان لسه ما اتصلت. أنا ما سألت عن مارغريتا أصلاً، ما سألت عنها. بعتذر، بدي أسألك، أنت بتعرف شي بنات حلوين؟ ايه، عرفني على وحدة. لا تطلع فيني هيك، أنا بحاجة لحدا عادي ما فيها شي، حابب أتعرف وبدي تساعدني. ما عم أعرف أشتغل، حتى تفكير ما عم أعرف فكر. عمال اللي قلت لك عليه فريدريك. شباب على مهلكم شوي شوي. مدام، عن قريب رح نفتح معرض جديد لشغلنا بمدينة بوسطن. ممتاز، ألف مبروك. رح كون مبسوط كتير إذا قدرتي تجي لعنا وتزورينا. إيه بتمنى، وهذا شرف كتير كبير لإلي. هاد الحكي اللي كنت ناطر اسمعه. وفي شغلة تانية حابب احكيها معك. بدي اخذ كم قطعة من أعمال زوجك المهمة وحطهم بالمعرض إذا ما في عندك مانع. لقيتي أي شي عنها؟ صدقني أنا دورت بس ما قدرت لاقي شي. لا تكذبي. طيب ليش أنا ببوس إيدك؟ لأنه ما في حدا تاني، وبتعرفي منيح شو رح يصير. بترجاك لا تعمل شي. وحضرتك بتعرفي إنه منحوتاته مهمة وبترفع من مستوى المال. مرحبا. مدام، أنت موافقة ولا لا؟ طبعا هذا شرف كبير لإلنا. وأنا بنبسط بالتعامل معك. طيب رح نحكي بهالقصة بعدين ونتفق على كل شي بالتفصيل. مع السلامة مدام، مع السلامة. الحلو كيفه؟ شو عم تعملي هون؟ يلا اطلعي لبرا فوراً وسكري الباب وراكي. عرفتوا لهاد؟ ايه هاد اينشتاين؟ فريدريك، اجيت بوقتك. سجل هالملاحظة بمذكراتي. اينشتاين تقلع من الملهى. شو عملت؟ ولا شيء أبداً، لهيك تقلعت. فريدريك اسمعني، بترجاك، ليك بدي اياك تقنع مارغريتا تقابلني. أنا بحاجة هالمرة. ليش اختفت فجأة؟ ما غلطت بحقها ولا هنتا. استنى، تأخرت؟ أهلين. ليش هون؟ حاول إنك ما تكتر أسئلة. قوليلي شو أخبارك؟ مسافرة.
بس أنت كتير عاجبني على فكرة. بصراحة أنا معجبة فيك. بس انتي بتحبي زوجك ما؟ إيه، أنا بحبه لزوجي كتير وبحترمه. ايه مو مشكلة، اللي بدي اياه انه نضل نلتقي. روح من هون ولا بقى تورجيني وجهك. ما عم بفهم. ليك أنا مليت من تصرفاتك. بعد عن طريقي. أنا ما رح أعمل هيك. روح قول للي بعتك إنه أنا فشلت بالمهمة. بعد هيك. عادي شوي. أنت رح تنتهي هالقصة؟ قريبا. ما رح أقلك إمتى بالضبط. جاية باخرة من الاتحاد السوفيتي، في عندها مهمة، وطبعا رح تطلعي أنت وزوجك عليها. أكيد فهمتي شو قصدي. رح ترجعوا على بلدكن، بس بشرط إنك تعملي كل شي منقلك عليه. وإذا ما قبلت؟ ما بعرف شو ممكن يصير وقتها، حريق كبير أو حادث بشع مع زوجك. أنا عم قلك الحقيقة، في كتير شغلات ممكن تصير معكم. مثلا يصير معكم حادث، ديري بالك أنت وعالطريق. هي إليك ما؟ أنت مو طبيعي، وأنا فعلا مليت منك ومن تهديداتك الوسخة. لا ماشا يا حبيبتي، انتي شو ذنبك لتموتي هيك؟ سامحيني ما قدرت احميكي، سامحيني. الو، ايه انا موافقة. الحياة بهالمدينة الكبيرة ما بتوقف أبداً. الناس مستعجلة دائماً، والوقت عم يمرق بسرعة بدون ما نحس. عالم عم ترتبط وعالم عم تترك بعضها. بس أنا ما عدت جزء من هاي الحياة. بعد ما وافقت اشتغل معهم بطلت انتمي لحالي. ألبرت رجع لجامعة برنستون، والرئيس روزفلت عمل حفلة استقبال كبيرة. طبعاً عزمنا أنا وزوجي عليها. كنت متمنية أشوف ألبرت، وبنفس الوقت خايفة. كنت قلقانة لأني مو عرفانة كيف رح يتصرف، وحتى أنا ما كنت عرفانة كيف لازم أتصرف لما أشوفه. بتمنى يكون الأكل عجبكم يا جماعة. ليش ما عم تاكل؟ برأيك ليش؟ هو هيك دائما أكله قليل. ممكن تسكبيلي منها شوي، أنا كتير حبيتها. تكرمي. ايه، شو آخر منحوتاتك هلأ؟ جاوبها لتضلك ساكت. عن أبوها. هو زوج إمها. على منحوتة أينشتاين. نحن موجودين هون هلأ لهالسبب بالذات، وزوجي حابب يتناقش معكم ويعرف شوية تفاصيل بتخصه للسيد أينشتاين. شو هالأكل هاد؟ اللحمة كتير طيبة، بس حد شوي وعنده مشاكل بمعدته. بالجامعة ما بيهتموا بهيك أمور، ما رح يدققوا على التفاصيل. مو ضروري طالع لي الشامات اللي بوجهي.
بكفي إنهم يعرفوا تمثال مين المحطوط هنيك. التفاصيل ما بتهم. مهمة بالنسبة لزوجي. ليش ساكت؟ هلا منشان شو نحن اجينا لهون؟ لناكل؟ شو يعني شبعت هلأ؟ ايه انا شبعت. في شي نهر قريب من هون او حديقة؟ بدي أسألكن، في نهر أو حديقة قريبة؟ ايه لكن في عنا حديقة قريبة منخلص لكان ومنروح عليها. حلوة كتير. اتفقنا. حبيبي شوي شوي، كل شي وانت عم تشرب مشان معدتك. انا شبعت. هاي الجنينة كتير مميزة، مثل اللوحات، يعني بتحسيها مرسومة رسم. كتير رومانسية وهادية. لا تكون للعشاق. يمكن صح من وجهة نظرك، لأن كل حدا بيرتاح بجو معين. مثلا أنت مبين إنه ما بتحبي الهدوء. أنا بحب الهدوء أحياناً. أنا بطبيعتي بحب الهدوء، والضجة بتحولني لديك. والأمريكان بيحبوا الضجة. شوفي ليش عم يكاكي هيك؟ يا جماعة، أنا شكلي نسيت شغلة بالسيارة. يلا رح روح جيبها، ما بطول عليكن. بروح معك؟ لا ما في داعي، شكراً إلك. شكلها نسياني هالشغلة بالبيت. شو نسيت؟ شو بيعرفني؟ باب البيت مسكر. رح روح شوف. لا ما بصير تترك سيرجي لحاله، خلي مارجو تروح تلحقها. إلزا شو صاير لك؟ مو محرزة. رح افتح الباب وارجع، مو أكتر من هيك. يعني ما رح نام هنيك. ما بطول عليكم، الحركة ضرورية. اسمع، لا تطول. مارغريتا، آسفة، كان الباب مفتوح. وأنا بصراحة فتت لأنه كان بدي تعرف، مثل ما بيقولوا إذا بدك تعرفي الزلمة بتروحي على غرفته. مزبوط، بس فكرتك ما بدك تعرفيني. لا مو صح هالحكي. طيب قليلي، ليش اجيتي لهون؟ مشان تعذبيني؟ لا أنا كان بدي شوفك. ما فهمت. شو اللي مانك فهمانه؟ أنا أجيت لأنه كان بدي شوفك، هي القصة. كنت اتصلي فيني لأجي على نيويورك، لأنه هيك أنا رح جن. مرتي هون وكمان زوجك خايف، حتى ما عم استرجي اطلع عليكي براحتي. شايفة إنك بتكتب أرقام كتيرة وكلهم أرقام غريبة بصراحة، والقنبلة الذرية كمان مرقمة. بدك أحكي لك عن القنبلة؟ وليش لا؟ إذا حابب نحكي بشغلات أهم من القنبلة تبعك، شغلات رومانسية. عن جد؟ مثل شو؟ مارغريتا، ما عم بقدر شيلك من بالي أبداً، دايماً عم فكر فيكي. يلا خلينا نروح، هن ناطرينا بلا ما يجي حدا ويشوفنا هون سوا. ما بيهمني. كأنهم طولوا؟ ايه طولوا، يمكن ما عم يتسكر الباب معه. هو باب بيتنا بيعلق أحيانا. يا خوفي يلي ببالي يكون صحيح. وشو بدك تساوي؟ ليش شو طالع بإيدي أعمل لحتى أعمل؟ ما في غير إني أصبر.
بس طولوا كتير. ما تقول غير إجوا، ما بيطولوا. شرفتونا. هدول شوية أغراض لإلك. يسلموا ايديكي، انبسطنا معكم. هالزيارة مو محسوبة، بدكم تيجوا لعنا مرة اكيد، تانية وانتوا وتقعدوا فترة كمان ضلوا أطول. زورونا. انبسطنا يلا بقى، عندكم. امشي. على فكرة الأكل اللي عملتيه كان غير شكل. حبيبتي مارجو، ديري بالك، انبسطت كتير بشوفتك. بالإذن يا جماعة. شكرا. عيدوها، ضلوا زورونا على طول. عن جد ما شبعنا منكم اليوم. أكيد بنتي، شكرا. نلتقي. الله معكم. باي باي. تعامل مع العالم بشوية ذوق، عن جد أنت مانك طبيعي بنوب. باي. شو صار لهلا؟ شو القصة؟ شو بعرفني أنا؟ لا مو وقتك بنوب. شو في؟ شكله المحرك تعطل. معناتها منروح بالقطار. طول وين بالك. المحطة؟ وين المحطة؟ حبيبي طول بالك واسمعني شوي، حتى بس القطار أنا بده حجز مستعجل. قبل بوقت، لهيك روق. هلا بنص بدي تاكسي ونروح نرجع على فيها، البيت. ولا يلا يهمك، رح مارغريتا. نرجع على البيت، بس هلا طول بالك. خلونا نفوت. يلا بسرعة تعالوا، هلا منلاقي لكم طريقة تعال لتروحوا حبيبي فيها. لنفوت قلت لجوا. لك ما يلا بدي يلا أفوت. مع فوتوا مكتب بسرعة. التاكسي. بس دقيقة، جزداني أي مو بالسيارة بدي مشكلة. جيبه. إيه، رح ماما فوت على تعالي. البيت، بس بدي جيب جزداني ماما. بالأول. شو هالحظ؟ يا جماعة مو معقول كيف نقلب الطقس. البيت بيتكم. رح جيب لك الدكتور. لا لا اصحك. ليش ما بتخبريه لألبرت؟ مو معقول تخبي عنه، يعني مرتك مو مرضى عادية. الرجال ما بيحبوا يضلوا عند مرة مريضة. بدك ما تنسي هالشي، وتذكري يا ماركو، بعمرك لا تورجي ضعفك أو مرضك لزوجك لو شو ما صار. ليش مين قالك إني رح أتزوج؟ مستحيل هالشي. يلا روحي نامي. بحبك. وين الحمام هون؟ شو هاد؟ لازم يكون هون. عفوا. بس لحظة، استنى شوي. لا تروح لا تروح، خليك حابة احكي معك. انت نحات رائع وعظيم، وبعرف انك عامل منحوتات لكل النسوان يلي عرفتها بحياتك، وانا بدي اكون واحدة منهم. بترجاك لا ترفض. استنى لا تروح لو سمحت. أنا كتير حابة إنك تعمل لي منحوتة تكون خاصة فيني. بترجاك وافق. ليك اطلع علي منيح، أنا حلوة. أنا كتير تعبان اليوم. خلص خليها لبكرة. يعني إذا بدك بعد الظهر ممكن. بشوفك. إيه يسلموا، بكرة بعد الظهر. شو هالجيل. خلينا نروح، يلا. شو صار لك؟ لوين بدنا نروح هلا؟ شباك
شو عم يصير معك؟ كيف بدنا نروح بهالوقت المتأخر؟ ايه معلش منروح مشي. انت مجنون؟ بكرة منروح. خلص شبك روق. الأحسن إنك ما تناقشيني، بدنا نروح على البيت. بكرة منفيق بكير ومنرجع. الدنيا هلأ نص ليل. شكلك ما عم تفهميني، قلت لك رح نروح هلأ. تعالي. خلص اتركني بحالي. زودتيها صايرة وقحة كتير. اتركني بعد عني. قلت لك لا خلص تناقشيني. عم توجعني، اتركني بحالي، اتركني. قومي جهزي حالك. لبرا، روح من وشي. صرت عم حس حالي مثل العصفور اللي وقع بالفخ. المدينة اللي بحبها أكتر من أي شيء واللي كنت حاسة حالي مرتاحة بالعيش فيها تحولت فجأة لكابوس بشع. كابوس ما عم أقدر أصحى منه ولا بأي طريقة. ما ضل عندي غير أمل واحد، بدي حاول فهم يلي ورطوني بهالمصيبة إنه ما فيني كمل بهاي المهمة. في ريحة كلور كتير قوية. كيف قدران تقعد هون؟ هذا حكي فاضي ومانو مهم. تفهم بالفيزياء كمان؟ ليش ما ضليت هنيك؟ لأنه زوجي عصب وعمل لي مشكلة. غيران؟ ايه هو غيران. لازم تلاقي له حل. تعرفي أنا عندي فكرة. غالينا، مرحبا. هاي المدام مارغريتا هاي خدامتكم الجديدة غالينا. تعرف 3 لغات، بنت مؤدبة ومنيحة. معلش أنا بقدر لاقي خدامة لحالي، ما بدي مساعدتك. كان عندك خدامة، شفتي شو صار فيها؟ المسكينة راحت عليها. مشان ما يتكرر هالموقف جبتلك غالينا، عندها خبرة كبيرة وبتعرف تدافع عن حالها. رح تعمل شو ما بدك، لا تقلقي. وكيف بدها تساعدني؟ الواضح انك ما فهمتي. انت قصدك انه هي رح تلهي لزوجي؟ هذا اللي بتقصده؟ يعني معقولة بدك ياني جيب لزوجي وحدة مشان خليه يصير يخونني معها؟ شو هالحكي؟ خليكي ساكتة. كيف بتحكي هيك عن البنت وهي قدامك؟ هي بنت مهذبة ومانا مثل ما عم تحكي أبدا. هي مساعدة وبتشتغل معنا. لوين؟ مو معقول انت اللي تسوقي فيني. ما في مشكلة، طلعي من هنيك انت. شو بتحبي قلك؟ سيادة النقيب؟ ناديني غالينا.